جواد؟ جواد؟ بالحياة كل شي بيصير من أجل الحب. $200 منيح؟ اشتقت لك كثير. ولتحمي راسك لازم نخلص من هالموضوع قبل ما يطلع علينا الضوء. معركة السيطرة والغاء الآخر مستمرة. حرام عليك! انت مين لحتى تقولي لي شو لازم اعمل شو ما لازم اعمل؟ نهايتك يا معلم رح تكون على ايدي، انت انسان مجرم. شوارع الذل. الإنسانة صارت بتشكل خطر علينا، لازم اخلص منها. الأحد 2 و3 بعد الأخبار على LBCI وال LDC.